السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. نتمنى يا رب تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم واموركم مزيانه. فيديو جديد او produit جديد. قبل ما نبداو كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم، وكنرحب بالناس جداد معنا في العائلة الصغيرة ديالنا، وما تنسونيش من les likes ديالكم وكذلك التعاليق ديالكم الغزالة. دائما كما كنوعدكم دائما كنجيب لكم des produits اللي زوينين صراحة. اليوم غنهضر لكم على écran Biafine، والحاجة اللي لفتت الانتباه ديالي هو الحجم ديالو اللي هو 150 ميل. هو خاص للبشره الجافه والحساسه، ودائما ملي كنسمعوا Biafine الذهن ديالنا كيمشي للبوماده ديال الحروق وكتحيد ال cicatrices وبزاف ديال الحوايج، وهذه من la gamme ديالها تابعه ليها. بالنسبة ليا انا اول مرة ناخذ هاد ال écran واول مرة نجربها صراحة، وغادي نهضر لكم على التجربة الاولى ديالي، وغنهضر لكم على المميزات وعلى الحوايج اللي زوينين فيها بزاف. كما وعدتكم دائما كنعطيكم الراي ديالي الصريح على اي produit. هاد Soleil Biafine زوينة بزاف، كتحمينا من اشعه الشمس وكتحارب لينا الكلف اللي هو قليل ماشي اللي هو عميق. دائما ملي كنقول لكم كتحيد لينا الكلف، يعني ماشي الكلف اللي كيكون سنين وهو في الوجه ديالنا. كاينين الناس اللي كيبداو تصبغات اللي هي قليله في البداية ديالها، يمكن لهاد écran انه يحيدهم. ونعاود نقولها، ماشي الكلف اللي كيكون ديال السنين، ما يكونش عميق، هادي راه كتحيد لينا دوك les taches الصغار. وبالنسبة الحماية ديالها فهي 50% كما كتشوفوا معايا، يعني الحماية ديالها عالية. ودائما انا les écrans اللي كناخذ كتكون الحماية ديالهم 50% فما فوق. والحاجة تاني اللي عجبتني في هاد l'écran انها كترطب لينا البشرة ديالنا، حيت هي lait solaire، حليب مرطب وغنيه بال vitamine E، يعني هي كترطب لينا البشرة ديالنا وفي نفس الوقت انها كتحمينا من اشعه الشمس، يعني الوجه ديالنا غادي نحسو به رطب ما غاديش ينشف. كاين l'écran اللي كنديروها وكنحسو بالوجه ديالنا ناشف، ديك l'écran ما كتدخلش الاعماق ديال البشرة ديالنا، على عكس هذه كيكون فيها الترطيب زايد شوية. وكما قلت لكم هي غنية بال vitamine E، وكما كنعرفوا هو مهم للبشره ديالنا. وهاد l'écran كتخلي لنا البشرة ديالنا رطبه وكتشربها البشرة بكل سهولة. ملي كنطبقوا l'écran على الوجه ديالنا دغيا كتشربها البشرة ديالنا، ما كتخليناش لينا ديك الطبقة اللي كنشوفوا فوق الوجه ديالنا اللي هي مزيته، بالعكس كتكون lisse على البشرة. يعني غديريها على الوجه ديالك ما غتبانش، وكذلك اهم حاجة انه الوجه ديالك ما غيبقاش مزيت، ما غيبقاش ميدم. وكما قلنا الحجم ديالها كبير، يعني غديريها بسخاء، غتهلاي في وجهك، غديري l'écran بسخاء، ما غاديش تخافي ان تسالي ليك دغيا، حيت كما قلنا الحجم ديالها كبير. وبالنسبة للمدة ديالها une fois كتحليها كتبقى عندك عام صافي كتحيديها. هادو هما المعلومات اللي بغيت نتقاسم معكم البنات، ونتمنى ان الفيديو يعجبكم. والا كنتي معايا حتى لدابا ما تنسانيش من ال like، وهبطي خلي لي تعليق تحفيزي على هذا المجهود اللي كنبذل انني نجيب لكم حويجات اللي هما زوينين. ودائما كنقولها كنبغيكم وكنحماق عليكم كاملين بزاف بزاف.